Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah تكونوا بخير. الناس اللي راهم يديروا لي ديمارش تاع لي زيتود au Canada نقول لكم ان شاء الله ربي يوفقكم. بون كوراج، ما تحبسوش ميم سي تكونوا عندكم دي ريفو، ان شاء الله ربي يوفق الجميع. بون انا لو فول تاعي كان على اير فرانس، درته من اورون لمونريال افيك ان اسكال على باريس. بون الحاجه الاولى اللي غادي ديروها سي كو تروحوا ديروا لونجسترومون مع اير فرانس، طالبين لو تيست سوا بي سي ار سوا انتيجينيك. دونك قبل ما ديروا لونجسترومون غادي يطلبوا منكم بي سي ار، لا ليتر دادميسيون و لو باسبور، تعطوهم لهم توزنوا لو باجاج تاعكم اي تو. بارابور لو باجاج عندكم لو دروا دو دو فاليز، شاك فاليز يكون فيها 23 كيلو بلس ان باجاج اما يكون 12 كيلو. انا ديت ان ساكادو الساك تاع البي سي. بون درت ان اكسيدون دو باجاج مي ما هضروش معايا، جو كروا كاع مع لي زيتيديون ما غاديش يهضروا. ابري ديريكتومون تفوتوا على لا دوان يسقسوكم شحال عندكم دراهم اي تو. هنايا لو بلافون ماكسيموم خاصكم تخرجوا تحت 7500 با بلوس. توروا لهم لي رولوفي هادوك تاع الغوتري اللي خرجتو بلا بانكيتو. وانا كيما راكم تشوفوا طلعنا في الطياره، هضروا معنا لي زوديس سون جونتي الحمد لله، عطاونا ميم لي بافيت. راكم عارفين بروتوكول تاع كورونا، ميم في لافيون دايرين ان اسباس فيد من بين البلاصه والبلاصه، دونك غادي تلقوا بلاصه جوغ عند الساقه منا تجمعوا فيها توجور يا اون بلاص فيد. وهنا قاعده نتبع نشوف لي فاليز تاعي كيفاش طلعوا لافيون. ابري هنايا جات مقلعه الطياره، افون سا هضروا معنا قالوا لنا غادي نكونوا اون فاس للريح. انا مالوغوزمون رحت نهار تاع ريح، مي الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. هنا شويه بداو لي بيرتورباسيون في الطلعه، مي بون بعد حكمت روحها. لو بري تاع البي دافيون انا شريت مع لاجونس دو فواياج ترافيليا، جايه في وهران اكزاكتومون في لوستو، ولو بي خلصته 10 مليون 10 مليون 300 انا لي سامبل. فوالا bon après quelques heures une heure ولا هكا جابونا الغوبا. en plus هاد لو فورمولير تعمروا فيه لي كوردوني تاعكم، لا كومباني، نيميرو التليفون، وين راكم رايحين. غوبا ماشي حاجه كبيره، قرعامه، ان بتي ساندويتش و ان بسكويت. بون ما راهمش يمدوا باسكو راكم عارفين مع كورونا وكاع ما راهمش يمدوا حاجه اللي هكا نقدو نتوشوها. فوالا بون في لاريفي وصلنا مع النو باري، كانت تصب النو. وصلنا لايروبور دو شارل دو غول. هنا لافيون شويه دارت روتار كيما قلت لكم مع لي بيرتورباسيون اي تو، دارونا ان روتار. ما كانش عندي الوقت باش نحكم ليبرمون لو دوزيام فول. بون رحت نجري. هنايا اوروزمون كو قعدنا في الانترناسيونال، سيتي بروفي نوصلوا على 4:30 وصلنا حتى ل5، دونك نص ساعه تاع روتار. كانوا عاجبيني هاد لا ديكوراسيون تاع نويل وكاع. بون كنت باغيه باش نصور لكم بلوس دو ديتاي، مي لا غالب رحت نجري باش نلحق على لو دوزيام فول تاعي. بون هنايا غادي تقعدوا غي في الانترناسيونال، تحوسوا على لابورت تاعكم اللي كاتبينها لكم في لا كارت دومباركمون، تحوسوا تلقوا لابورت تاعكم من تفوتوا اي تو. بون هنايا في لايروبور تاع شارل دو غول ما طلبوش منا حاجه ولا شاف ديسكال يطلب منكم جوست بي سي ار و لا ليتر دادميسيون
plus هذيك la lettre correspondance اللي يكون فيها la durée تاع le permis d'études تاعكم. بون هنايا دينا لو دوزيام فول تاعنا. الطيارة اللي كنت فيها هنايا واسعة هاد الأولى بزاف و بيان équipée. عطاونا دي بتيت كوفرتور اون كاو تبردو باسكو شوية برد في لافيون مانيش نتو. دي كاسك عندهم دي بتيت طابليت هكا باش تتفرجو. ميم لا ديفيرونس ميم في الغرفة عطاونا سالاد gâteau les pâtes خبز. بون يا بيو de toute façon تهلا فينا. après انا من لو تراجي شويه طويل درت ان فيلم قعدت نتفرج ساعه على ساعه دي فوا نرقد حتى اللي فات لو فول. après غادي توصلوا هاد ليتاب سي ليتاب لا بلوز امبورطونت. هنا يبدا الصح. بون غادي توصلوا غادي يقابلوكم هادوك لي ماشين. هنا جوفر اون بتيت بارونتيز. كاين دو ابليكاسيون خاصكم تعمروهم. La première c'est Arrivcan ou la deuxième c'est e-déclaration. Arrivcan obligatoire تعمروها قبل ما تجو 24 heures هكا. سينو غادي تخلصوا عليها واحد 1000 اورو ولا 1000 دولار بلوتو. والاي ديكلاراسيون هاد لا ماشين هي اللي ترومبلاسيها. دونك اذا ما عمرتوش اي ديكلاراسيون معليش كي تجو هنايا غادي تعمروها. وكاع اذا بحرت لكم في كاش كيسيون ولا غادي يكون كاين اجون هكا يوري لكم ولا باسكو زادو ريسامون بليزيور كيسيون بارابور للكورونا وكاع. فوالا هذه هي. دونك هنا vous choisissez la langue اللي تاعتكم سوا فرونسي ولا انجلي تو. تعملوا لو فورمولير تسكانوا لو باسبور تاعكم وتدو اون فوتو تتصوروا اون فاس ليها. après غادي تفوتوا لاباف يكاشي لكم في لو باسبور ومن بعد يعطيكم سوا تفوتوا ان تيكي سوا تفوتوا بيرو الاول ولا البيرو الزوج. هذا البيرو دي ميغراسيون. دونك تفوتوا لا سال داتونت تقراو التوره تاعكم. من بعد تفوتوا عند لاجون دي ميغراسيون. هو تماك اللي غادي يعطيكم بيرمي ديتود تمدوا له سي ا كيو لادميسيون ولا لتر دو كوريسبوندونس هذيك اللي فيها تاع بيرمي ديتود. يمد لكم البيرمي ديتود. سا سبو يسقسيكم كلكو كيسيون. بون انا ما سقساوني والو ابار اون سول كيسيون قالت لي ابري لي زيتود تاعك شاكي باغي ديري بلو ديبلوم تاعك اي تو. بون فهمتها قلت لها فوالا اش باغي ندير. تشوفوا نتوما على حسب لا ليتر اكسبليكاتيف شا قلتو في لو بروجي بروفيسيونيل. دونك هذه هي لا ريبونس. après تقولكم فوتو عند ان دوزيام بيرو. هذاك لو دوزيام غيشي بلوتو تفوتو بور جوست دوني لي دوني تاعكم concernant le confinement. هذا مكان l'adresse et l'adresse mail et c'est tout. la dernière étape كيما راكم تشوفوا هنايا غادي تفوتوا سي بون غادي تفوتوا لا سورتي تخرجوا لو باكاج تاعكم. هنايا عاد تولوا تريسبيرو بيان تقولوا كلشي فات بخير وعلى خير يكون عندكم لو بيرمي ديتود اي فوالا هذا مكان. وانا نحبس لو فيديو هنايا نقول لكم تهلاو في رواحكم على بروشين.